يعني مثلا واحدة من أكبر الطرق، وهي الطريقة تعتبر الثالثة في إفريقيا، وربما يغضبون لو قد تعد الثانية، يعني هي الطريقة المريدية. المريدية اللي هي طبعا نشأت بالمناسبة في بداية القرن العشرين، يعني في بداية القرن العشرين، وهذه طبعا تجمع بين الطريقة القادرية والطريقة التيجانية. الطريقة هذه تعتبر من الطرائق المتقدمة جدا، واسعة الانتشار، حضورها هائل في غرب إفريقيا، وأتباعها بعشرات الملايين. في النهاية تبنت مشيختها الجهاد ضد هؤلاء المستعمرين. وشيخها الكبير في النهاية الذي أسسها أحمد بومبا، يعني في النهاية مات منفيا في باريس في فرنسا. سبحان الله. وكثير من مشايخ الطريقة المريدية يتبنون حتى الآن، بالناس لهم تأثير في السياسة وفي السلطة وفي الرئاسة، حتى لو كان. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. هذه مجازفة أم غباوة، أو هو تهرف لسان بما لا يعلم، أو هو تعمد أكاذيب ملفقة مزورة من قبل الوشاة والأعداء ضد شيخ الخديم رضي الله تبارك عنه وأرضاه. فتكفلت أنت بأن تكون زعيمهم، فتكفلت أنت بأن تكون متصديا لكي تكون زعيمهم في تزوير المعلومات التاريخية الحقيقية حول هذه الشخصية العظيمة الشيخ الخديم. هذه الشخصية العظيمة المعروفة في العالم الإسلامي عامة عموما، وفي القارة الإفريقية، خاصة في القارة الإفريقية، خاصة في السنغال، خاصة في الطائفة المريدية، مؤسس الطائفة المريدية. فأنت إما أن تكون ضحية إحدى المذكورتين، إما أن تكون ضحية لأكاذيب ملفقة من قبل الأعداء، من قبل أعداء شيخ خديم رضي الله تبارك عنه وأرضاه، وإما أن تكون ضحية لأخبار غير موثقة ومعلومات حول هذه الشخصية العظيمة مزورة، معلومات مزورة حول هذه الشخصية العظيمة. إما أن تكون ضحية إحدى المذكورتين. أولا أنا أقول لك كما قال الشاعر: فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. هذا يعني أنك إذا كنت على علم ومعرفة، أو إذا كنت لا تدري، إذا لم تكن على علم ومعرفة تامة بهذه المعلومات التي تتحدث بها عن هذه الشخصية العظيمة، فهذا خطير جدا، فيه خطورة. فهذا سيعني أنك تتكلم أمام الشاشات، يعني خاصة أنك كنت مستضافا في محاضرة، في بودكاست، في محاضرة، هذا يعني أنك تتكلم بما لا تعلم، بما لا ناقة لك فيه ولا جمل، لا تعرف فيه، لا تميز فيه يمينك عن شمالك. فهذا يعني أنك تتكلم بما لا تعلم، فهذه خطورة. إذا كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. إذا كنت على علم ومعرفة تام بالمعلومات الحقيقية المتعلقة بهذه الشخصية العظيمة، المعلومات الكافية الحقيقية حول هذه الشخصية، وتزورها علنا خلف الشاشات، أمام الشاشة، في المواقع، يعني في المحاضرة، وأنت مستضاف في محاضرة وتزور المعلومات، يعني فهذه هي الأخطر. إذا فعلت ذلك ففيك خصلة من خصال النفاق كما قال صلى الله عليه وسلم، فهذا نفاق، لأنك تزور المعلومات، تزور تاريخ هذه الشخصية. والله لقد تخبط كالعشوة، لقد تخبط العشوة. أولا أنا ألخص لك السلسلة الخديمية، يعني سلسلة هذا الرجل التي تتحدث عنه وأنت لا تعرف عنه شيئا. هذا ما يبدو في المقطع. أولا أنا ألخص لك في قصيدة، أنا قد نظمت قصيدة مختصرة في تاريخ هذا الرجل أو في سيرته. هذا الشيخ وبداية السلسلة، وهذه هي بداية السلسلة. كما قال الله عز وجل: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبي هريرة ورواه الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أحب الله عبدا نادى جبريل فقال: يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه، إلى آخر الحديث، إلى آخر النص. يعني فبهذه المنطلق، من هذه المنطلق
نقول إن الله عز وجل جعل له قبولا ومودة وهيبة في قلوب الناس، فكان الناس يقبلون إليه جماعات وفرادا كل يوم. يعني فهذه هي بداية السلسلة، بداية الحلقة. فلذلك قلت وهيأه رب الخلائق بكرة، تحلى لباس الزهد منذ فطامه، في أول الوهلة، منذ فطامه، منذ طفولته. الشيخ رضي الله عنه الشيخ رضي الله عنه تربى على أخلاق السادة الصوفية، كما قال الشيخ محمد البشير رضي الله عنه في كتابه من الباحث، وهو ابنه وهو مؤرخ رضي الله عنه وارضاه. فكان له في كل قلب مودة، فجاءت وفود القوم نيل ردائه، فمن زائر أو عائل أو مبايع، فشقت على الأحداء نفحة ريحه. يعني هذه هي النقطة الأولى في هذه السلسلة. يعني لما كان الناس يقبلون عليه بشدة، فبعضهم يعني كانوا يأتون إليه للزيارة، فبعضهم كان يأتي إليه لشدة فقره، فبعضهم كان يأتون إليه للمبايعة، فشقت على الأعداء نفحة ريحه، يعني فشق ذلك على الحساد. ولما رأى الواشون كثرة حزبه وزادت على الأدغال شهرة صيته وشوه لدى الحكام، يعني لما رأى الحساد أن هذا الشيخ منحه الله عز وجل مودة وقبولا في قلوب الناس، قد وشوه إلى الحكام، يعني حكام الحكام الفرنسيين الذين كانوا مستعمرين آنذاك في البلاد، يعني الوشاية، بتهمة أن الشيخ يجمع جيشه قتالا مع الكفار يوم جهازه. يعني هذه هي التهمة، هذه هي اللبنة الأساسية في طرد الشيخ خادم رضي الله عنه عن السنغال، وفي نفيه إلى يعني إلى البلاد الغريبة، إلى المنفى. فرنسا أتت بالحقد وهي عدوة لإخراجه من أهله وتراثه، فساق الفرنسيون جيشا عرمرما وساروا إلى جيوان لإحكام قبضه. أنا ألخص لك السلسلة لكي تفهم سيرة هذا الرجل، لكي لا تعود ضحية لأكاذيب ملفقة أو معلومات مزورة حول هذه الشخصية العذيبة. وقد جاءه إذن الإله، يعني الفرنسيون قد اعتمدوا على هذه التهمة التي يعني زورتها الوشاة والحساد الفرنسيين، فساق الفرنسيون جيشا عرمرما وصاروا إلى جيب. يعني إلى آخر القصيدة. هذه قصيدة كنت نظمتها في تلخيص سيرة هذا الرجل. فهذه هي هي الأمر، وهذا هو الأمر. إنك قلت أن شيخ خادم رضي الله عنه، وأنا أقول لك يعني هذه النقطة المهمة. إنك قلت إن الشيخ أحمد بومبه، كما نطقت هذا الاسم، إن الشيخ أحمد بومبه كان منفيا ومطرودا عن بلده سنغال إلى فرنسا، وأخيرا هي مات فيها. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. من أين أتينا بها؟ من أين لك هذه الرواية؟ من أين لك هذا يا رجل؟ يعني فأنا أقول لك من الممكن أن يكون هناك رجل اسمه شيخ أحمد بومبه، وكان هذا الرجل مطرودا منفيا عن بلاده إلى فرنسا، وأخيرا مات فيها. من الممكن أن يكون هذا الرجل اسمه أحمد بومبه وفعل ذلك، ولكن ليس هو الشيخ الخديم أحمد بومبه، الشخصية المعروفة المعلومة المشهورة الذي ذاعت زيته وطارت شهرته في الآفاق والأقطار، في العالم الإسلامي، في القارة الإفريقية، في السنغال. من الممكن أن يكون الأمر كذلك، ولكن هو يكون إنذاء للشيخ أحمد بومبه الذي نطقته، يعني نطق اسمه هكذا، ولكن ليس هو الشيخ أحمد بومبه المعروف. الشيخ أحمد بومبه هو الذي أسس الطريقة المريدية ومؤسس الطائفة المريدية. الشيخ أحمد بومبه رضي الله عنه وارضاه ما وطئت قدماه قط الأرض الفرنسية قط. الشيخ خادم الذي أنت قلت إنه كان مطرودا عن بلده إلى فرنسا وأخيرا مات فيها، هذا الرجل، هذا الشيخ، هذا العارف عليه رضوان الله تبارك وتعالى ما وطئت قدماه قط الأرض الفرنسية، بل كان مطرودا فقط إلى قبل، وأخيرا قد أرجعوه إلى السنغال إلى بلده.
إذن فهذا يعني أنك تتهرف وتتكلم بما لا ناقة لك فيه ولا جواب. ثانيا إنك قلت إنه تبنى فكرة الجهاد للاستعمار، هذا أيضا كذب، هذا أيضا كذب ملفق مزور على هذه الشخصية. هو الذي قال، هو الذي أنكر هذه التهمة بنفسه، هو الذي قال في قصيدته: يا جملة قد ثلثوا بضلالهم، من لم يكن ولد له أو والد، أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد، وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ذو قلا ويحاسد، ومقالكم حق فإني عبده وخديم عبد الله وهو الحامد، ومقالكم إني أجاهد صادق، إني لوجه الله جل أجاهد، إني أجاهد بالعلو وبالتقى، عبدا خديم والمعيمن شاهد. إلى آخر القصيدة، إلى آخر القصيدة. ومدافع اللاتي بها أنفي العدا